الفطار مالك صح ولا لا؟ لا وين صار؟ 4 لورا 4 رايت باركو 4 9 3. يطلع لي صح. السلام عليكم. عليكم السلام، هلا بالشباب. شلونك فروسي؟ هلا عمري ضرغومي. محتاجك على صفحة حبيبي. شنو؟ لا. لحظة، من رخصتك طلوبي قبل. انا راح احكي غالب، يلا محمد انا طلعوا. شنو طالب، وين ما يروح يقعد بالقهوة يحكي عليك على اساس انت ما ادري شو طالب؟ تسوي ايه. لا عمي، قول غير. اقول لك شغله على فراس، يحكي عليك حكي مو طبيعي. فراس حكي علي؟ فراس حكي عليك. ايش قايل؟ يعني هو حكي ما ينحكي، يعني هو يحكي عليك، يعني وين ما يروح. شنو انت احمد يقول حاكي علي؟ انت حاكي علي يا حبيبي. لك انا ما احكي عليك. لك انت اخويا، انت اخويا. مت عينك، مت عينك. مت عينك. اوف، بس هذا طالب شو اسوي؟ خابره، يعني انا اصغر منه، المفروض انا خابره، بس والله يا السالفة ما تسوى، والله العظيم والله ما. لك هذا صار له شهر عايفني وما ذاكرني ابد، بس انا راح اصير احسن منه واذكره. خليني ادق عليه. فروسي الضلع. فك والله ابن الحلال الذكرى. ما في أحد يشتاق لك كثري أنا، ما في أحد يسأل عليك كثري أنا، إن غبت عني يوم واحد مو قليل، وأحس هذا اليوم أكثر من سنة. حاول كثر ما تقدر إنك ما تغيب، حاول تكون أقرب لي من كلمة قريب، انت الهنا والحال في قربك يطيب، وان غبت عن دنياي غيبت الهنا. وشلون لو طولت بغيابك علي، وشلون لو تضحك لغيري وانت لي ترضى يموت بغيبتك، احساس حي ادري ما ترضى، اموت من العنا ما في احد يشتاق لك كثري انا، ما في احد يسأل عليك كثري انا.